سيداتي انساتي وسادتي، المشموم test باش تجربوه، باش تاكدوا معكم على خليكم عندكم فيها الشكوك، باقي الشكوك نعيطوا نجربوا نتاكدوا. هاسي، اش اخبارك؟ الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، كلشي بخير؟ شحال لاباس؟ الحمد لله، وانت؟ الحمد لله. مرحبا لاله. الحمد لله. بغيتي تجربي مصطفى؟ آه، بغيت نجربه. مصطفى، مصطفى، جربوا لي يا مصطفى، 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 جربوا لي يا مصطفى. انتم مخطوبين؟ عندكم انت خطيبته ولا خطيبك؟ اه، خطيبي اه. شحال الوقت؟ تقريبا غدا العام ونص دابا. واخا، الله يكمل بالخير. وكيفاش تلاقيتو؟ تلاقينا صدفة. اه، زنقه. صافي، عطيتو نمرة التليفون، مشى جاب دارهم، صافي جاب لي الخطبه، جاب لي كلشي. المهم من بعد الخطبة تبدل عليا، ما بقاش كيف ما كان. واخا. يعني ما بقاش كيسول، ما بقاش كيعيط، ما بقاش، فهمتي؟ ما بقاش هضره كيف قبل وما بقاش كيعيط لك كيف قبل، ياك؟ لا لا، ما بقاش كيعيط لي كيف ما كان قبل. وانت حاضيه حاضيه في الواتساب، حاضيه واش en ligne ماشي en ligne، ياك؟ بصح عندك الحق، حيت كيكون en ligne ما كيجيش معايا لا في الواتساب ولا في الفيسبوك. واخا، وانت شفتي عنده واحد ال message اسيا، شفتي message في التليفون ديالو؟ ملي سولتو قال لي هذيك cliente ديالي. واش شفتي الهضرة اللي شفتي شناهي؟ لا، ما شفتش الهضره. المهم حيد لي التليفون، هو ما خلاش لي التليفون باش غادي نشوف الهضرة ديالو. ممكن يكون تكون cliente كيهضر معاها، الخدمة هذيك. Cliente، حتى انا دخلت واحد ال message كانت كتعاود لي قصة حياتها، يعني ما فهمتش انا. من بعد المدة قلت له باش حيدتها، قال لي لا، ما حيدتهاش مازال. الا كانت cliente الخدمة ما عندناش حيده. دابا تيقولوا ديري اسيا المشموم test، درتي ليه انتيا، درتي ليه صاحبتي test؟ اه، دارت لي صاحبتي test. صيفط. وقال لها بغيت خطيرة القضية هذه. كنت نتلاقى معاك، والمهم ما عجبنيش انا الحال، وعرفني بانني انا اللي درت لي هذاك ال test. شنو قال لك؟ الشرح ديالو شنو هو؟ قال لي انا غير كنهضر وصافي، يعني ما كاينش شي حاجة. من بعد قلت له واش تبقى تهضر مع البنات؟ قال لي انا في هذا ال vice غنبقى نهضر مع البنات. ال vice هذا، قول لي الطورنوفيس هذا ماشي ال vice. دابا بغيت نجربو. دابا انت صاحبتك عيطات ليه باش نجربو، عيطات ليه وهضر معاها وتكلم معاها وقال لها نتلاقى معاك، وما قالش لها ما قالش لها راه عنده علاقة مع شي بنت، ما قالهاش لها كاع. لا، قال لها célibataire. اه ouais، ديما شي. واخا واخا، لا لا، واخا، غادي نعيطوا لمصطفى جربوا ثلاث شروط مهمة جدا اساسيه. المشموم test هو ال test يقدر يكون positif، négatif، قال عزك انت ما عزكش انت، الا ما عزكش انت غير بلاتي احسن. وثالثا خصك لابد تهضري معاه باش ما كان بكل صراحة في الاخر، يا اما عزك يا اما ما عزكش. OK، صافي. متفقين؟ الو. السلام عليكم. وعليكم السلام، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ بخير لاله. الحمد لله. نقدم لك راسي. مرحبا. معك فاتي من شركة ورود المغرب، حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، وفي إطار تعريف بالمنتوج ديالنا أكثر درنا واحد القرعة صغيرة، ومبروك عليك أسيدي، كانت numéro التليفون ديالك ما بين النوامر المحظوظين، وراك ربحتي معنا مشموم ديال الورد، تقدر تهدي الحبيبة، الخطيبة ولا الزوجة ديالك. عطيني السمية ديالها، المدينة ورقم التليفون، كنصيفطوه لها حتى لعندها. لما تبغي تهدي هاد bouquet de fleurs؟ بغيت نهدي الوالده. الوالدة ديالك تستاهل كل خير، وكاع كادويات ديال العالم كيبغيو قلال في حقها، ولكن هذه هديه رومانسية تفرحوا بجوجكم، تعرف bouquet de fleurs جاها من عندك نتايا وفيه سميتك، غادي يعجبها الحال وانت غادي تفرح. الا كنتي في شي علاقة ديال فرصة بغا ديالك. يصيفطوا المو، صيفطوا المو، شو المشكل؟ ما كاين مشكل. غير عليك مصطفى، مصطفى. نعم. اخبارك؟ بخير، في امان الله. الله يحفظك. هذا الصوت ما غريبش عليا الصوت. معك مومو. سي مومو. كلشي بخير، صحة لاباس؟ هاني الوقت، كلشي مزيان. الحمد لله اخويا، راك معنا في المشموم test. كاين واحد السيدة اللي ما عيطنا باش نعيطوا لك باش نجربوك، شكون هي؟ شكون هي؟ بشرى. بشرى، انا دوز عليك. مصطفى. Oui خويا. بس خليك معنا، اللي ما عيطها نقول لك قطعات، تخلعات وقطعات، ولا يقول تقطع على التليفون، عاودوا نعيطوا لها. شكرا على ترك رسالتكم. المهم مصطفى. Oui خويا. السيدة اللي ما عيطها قبلك قطع التليفون، طفى التليفون من قوة ما تصدمات، حيت ما زلتيهاش، حيت ما عيطها قبلك ماشي بشرى. شكون؟ اسيه خطيبتك. ما كنعرفش شي واحدة سميتها اسيه. ما عندكش خطيبه سميتها اسيه؟ لا. هي عيطات قالت لنا انت راك الخطيب ديالها ومخطوبين هذه مده وتبدلتي عليها مؤخرا، داك الشيء عيطات باش تجربك. لا، ما عنديش شي وحده كاع سميتها اسيه كاع. واخا سيدي، شكرا مصطفى، شكرا ليك، شكرا خويا، الله يعاونك. مرحبا. شكرا. ماذا حدث؟ ماذا وقع؟ عيطوا standard اذاعة Hit Radio، شرحوا لي. 05 30 300 300، 05 30 300 300. على اذاعة Hit Radio. ماذا حدث في المشوم؟ اشرحوا لي اش بان لكم. 05 30 300 300، عيطوا standard اذاعة Hit Radio، 05 30 300 300. سميرة، اش اخبارك؟ صباح النور. صباح الخير، كلشي بخير؟ مرحبا لاله. الله يبارك فيك. مرحبا. بزاف اللي هضرت معاك هذا النهار. مرحبا مرحبا لاله، مرحبا سميره. الله يبارك فيك اسيدي، الله يكبر بك. زعما شحال بحالكم تصدمت في هذا المشروع، mais اللي تيبان لي كاين جوج ديال الاحتمالات: اما هاد السيدة هذه هي بشرى كذبت عليكم السيده، واما هاد بشرى هي صاحبتها اللي دارت لها le test. ممكن، داكشي علاش تصدمات، لان كنعيطوا لها، التليفون ديالها باقي طافي. تكون بشرى من l'entourage ديالها، داكشي علاش تصدمات. Oui، تكون شي وحده، اما صاحبتها ولا شي وحده من l'entourage ديالها سميتها بشرى، داكشي باش تكون تصدمات. ممكن. دابا هذا المشوم هذا غادي يبقى بحال السر، اللغز. ما كرهناش نعرفوه. عاود عيطنا لها عاوتاني، التليفون طافي، والو، ما كتجاوبش. دابا راه باقا تحت تاثير الصدمه، دابا ما يفوتهاش الحال واحد الساعة المكان عاد ترجع التليفون. ايوا الله يصوب على الامور. امين. الله يصوب البادي، الله يصوب. امين يا ربي امين. شكرا سميره، شكرا سامر، شكرا لك. مرحبا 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 لا ربيع، اش اخبارك؟ صباح الخير خويا مومو. صباح النور، كلشي بخير، في امان الله. الله يبارك فيك مولاي. خويا مومو، انا باش بلا ما نطول عليك، انا هذا الشيء صراحة تحس ان السيد تيكذب على السيدة، من خلال انه كذب عليها وقال لها انني صاحبتك ما كنعرفهاش وهذه وهذه هذيك الهضرة كامله. المهم كتحس ان السيد تيكذب، وصراحة هذا الشيء تيحز في القلب ملي كتشوف واحد الانسان جيتي خطبتيها من دارهم وباقي كتلعب مورا ظهرها. صراحة ما عرفتش شنو نقول، mais حشومه وعيب وعار ان الناس باقا كدير بحال هكا. بالنسبة لي انا لو كان كيدير هكا راه هادشي راه مرض صراحه، انك مشيتي خطبتي واحد السيدة من دارهم وتوكلتي على الله، على سنة الله ورسوله، ومن بعد باقي كتلعب وكتقول انني هذا زيست فيا. الله يحفظ اخويا، الله يسر، الله يسر. صراحة ربي غيعوضها خير، تكون على يقين ربي غيعوضها خير ان شاء الله. غير بالنسبة انا كنهضر على en général، يعني بالنسبة للناس كاملين، يعني الا توكلتي على الله في واحد الحاجة ديال الحلال ما كاين لاش دير اخويا الحرام ولا تقلب على شي حاجة الحرام. واسمح لي اخويا مومو ولا طولت عليك، ونهاركم مبروك، والله يعوض اسيا، نطلبوا الله يعوضها خير، هادشي اللي غادي نقولوا. شكرا ربيع، شكرا زعما. الله يعوضها خير، شكرا بزاف خويا. شكرا حبيبي، شكرا لك اخويا، شكرا لك، شكرا لك. اللي بغى يدير معنا الماش ممتاز سعيد، 05 30 300 300، 05 30 300 300. سيداتي انساتي وسادتي، المشموم test، جربوا. عندكم شكوك في العلاقة ديالكم، بغيتوا تجربوا اللي نتوما معاه، اللي نتوما معاها، 05 30 300 300، نعيطوا نقولوا ليه، نقولوا ليها ربحات، تربح مشموم الورد ولا ما يصيفطوا، ونسمعوا واش غادي يصيفطوا ليك انت يا وفاء. اخبارك؟ كلشي بخير وفاء؟ بخير. الحمد لله ماما، كي لاباس عليك؟ الحمد لله، كلشي بخير وفاء، مرحبا. بغيتي تجربي زكريا، وهذه يلاه 6 شهور وانت معاه. وماما خاص كل واحد يعرف يعني شنو من الاول. New relation. ماشي نضيع مع Relation جديده. ما خاصنيش نضيع وقت. ما تضيعش الوقت. كيفاش تلاقيتي مع زكريا وفاء؟ تلاقينا par Facebook، après هضرنا واتفقنا وتلاقينا، تعرفنا على بعضياتنا وبقات ال relation بيناتنا هكا. واخا، وانتي علاش بتجربيه؟ حيت وليت كنشك فيه بزاف مؤخرا، في هاد ال 15 يوم مؤخرا. كان قال لك، كنت قلت ليه انا بلي انني غادي نسافر للبلاد. قال لي OK، وفي الاخر ما سافرتش وخرجت، جات عندي صاحبتي، خرجنا نتغداو انا وياها. Une fois خرجت لقيتو قاعد مع بنت كيتغدى معاها. وقفتي عليه؟ ما قلت ليه والو، لا ما وقفتش عليه. علاش ما مشيتيش عنده؟ حيت انا من النوع اللي ما كنحملش بحال هذوك السنات، يعني ما غاديش نمشي نوقف عليه او لا نجي ليه يعني نهضر معاه قدام الناس او لا. وشافك هو؟ شافك؟ لا ما شافنيش، لا ما شافنيش. معايا كنت دايرة نضادر والكمامه، ما شافنيش. Après جيت للدار صيفط ليه message. ولا منك نشوفو نمشي عنده، زعما ما فيها باس. واحد كتعرفو، عندك علاقة معاه، شتي جالس شي بلاصه، مشي عنده هضر معاه. ما قدرتش نديرها، يعني خصوصا كانت معايا البنت، ما قدرت انني نمشي نهضر معاه، خصوصا كانت مع بنت اخرى، يعني ما خفت لا تكون اختو او لا شي حاجة في الاول، حيت انا مازال كنعرف لا عائلته ولا حتى حاجه. واخا، واش دخلتي صيفطتي لي message؟ اه، صيفط له message: ça va، لاباس عليك؟ قال لي لاباس. قلت له فين كاين؟ قال لي في الدار. قلت له شنو درتي اليوم؟ قال لي مشيت يومين هادي عندي repos، كنت مع les stagiaires، حيت هو كيدير يعني هكا دروس مع les stagiaires. قال لي خرجت مع les stagiaires. قلت لهم راه عندي يومين repos. قال لي لا والو، تمشي تخدم معانا. مشيت معاهم تغدينا وخلصوا عليا الله يكثر خيرهم، وجيت للدار قلت ليه واش متاكد من هاد الهضرة هادي؟ قال لي شوفوا كان قال لي علاش؟ قلت له انا كنت في نفس البلاصة اللي كنتي فيها. قال لي لا ما يمكنش كاع ما شفتك. قلت له انا شفتك. قلت له بيا مرة كنت مع بنت وها شنو وها شنو وها شنو. قال لك راه stagiaire. ما بغيتي نقول لك حيت جات ناقصه انني نقول لك بنت كانت خدامه معايا وخرجت معاها تغدينا، واصلا البنت باقا صغيرة كدوز stage عندي وهذا، وبنت حومتنا وبنت جيراننا وماماها موصيني عليها وهادي وهادي، وانا تغديت معاها وجبتها للدار وصلتها لدارهم وجيت لدارهم. واخا يعني بقى تعطيني في الاعذار اعذار اعذار الاعذار ولا الصراحة؟ الصراحة هذيك الصراحة هذيك. ولكن في الاول كان علاش يكذب عليا؟ دابا انتوما مالكم على هادشي، كل واحد يصارح الاخر، قولوا الصراحة لبعضياتكم. انت كتمشي توقفي عليه تقولي السلام عليكم اخبارك لاباس عليك، يقدم لك السيدة تجلسي كاع تغدي معاهم انت وصاحبتك وهنيو راسكم كاع. ولا ما تعيطي عليا انا كاع على قبل المشوم كاع. وعاود الحاجة اخرى اللي دخلت ليا الشك وان واحد كان حاط واحد la photo ديالو في فيسبوك. انا درت ليه commentaire، دخل عندي قال لي والو supprimer ال commentaire ديالك دابا. قلت ليه علاش؟ قال لي حيت عندي العائلة وعندي هذا وهذا وما بغيتش انا ال commentaire ديالك يتحط على la photo ديالي. après 2 دقائق عاود دخلت عنده واحد البنت دايرة ليها I love you، عاود دخلت supprima ال commentaire ديالها حتى هي. قلت له علاش supprimيتي شكون هذه؟ قال لي لا كنت نعرفها شحال هذه، راه 16 عام هادي باش كنت نعرفها، والسيدة راه تزوجات هذا. كون كانت السيدة مزوجه علاش دير ليه ديك القضية ديال I love you؟ هادشي مروان، هادشي مروان جدا. بابا شحال القصص، شحال الافلام، شحال المسلسلات، شحال الحلقات. واو واو. هادشي اللي مدخل لي الشك اخويا مومو، بغيت نجربو. انتم هضر معاك على الزواج؟ هضرنا على الزواج وتيقول لي صبري عليا غير نقاد امور ان شاء الله وغادي نمشي لداركم. والله يكون بالخير. انا عيطوا لي نجربوها وفاء. 3 شروط مهمة جدا في المشموم test. المشموم test هو ال test، يقدر يكون positif négatif، يقدر يعزك انت ما يعزكش انت. الا ما عزكش انت غير بلاتي احسن. والثالثة خصك لابد تهضري معاها في الاخر. حاضر لابد. واخا وفاء؟ واخا خويا صافي واخا. عيطوا عيطوا. الو الو السلام عليكم. وعليكم السلام، شكون معايا؟ اش اخبارك اسيدي؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله. نقدم لك راسي، معك كريمة من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، واليوم سيدي درنا واحد القرعة باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. ومبروك عليك، اليوم راك ربحتي معنا un bouquet de fleurs يمكن لك تهديه للصديقه الحبيبة ديالك او الزوجة. فقط اعطيني السمية ديالها، رقم التليفون، المدينة، شي كلمة زوينة في حقها، وحنا اللي كنتكلفوا بالارسال حتى لعندها. والله تسمح لي ما كاين حتى حد. انت يا célibataire اسيدي؟ اييه. ما عندك حتى شي وحده في حياتك ياك؟ واخا تسمح لي اختي كاين الخدمة دابا. اش من خدمة زكريا؟ في الاول ما كانش عنده الخدمة، غير واحد الوقيته بدا كيقول ناري اش هادشي اش قلت انا، ياك ما هما اللي معيطين. الخدمة بلا ما نعاودو نعيطوا ليها وفاء ياك؟ بلاش. لا بلاش صافي. صافي؟ لا صافي صافي كلشي باين. الشكوك ديك في محلها. صراحة. دابا اش غديري دابا؟ تقوليها ليه ما تقوليهاش ليه؟ لا غنقولها ليه وغنقول لها صافي سالينا. صافي سالينا. خليك مع ال stagiaire ديالك والخدمة وداكشي ديالك. شميتي انت، برافو عليك. وراه باينة، كانت باينة اخويا. هو في الاول فاش يلاه هضرنا قال لي علاش ملي شفتيني مع السيدة علاش ما جيتيش تهضري معايا وغادي نعرفك عليها وهادي وهادي، ولكن ما ثقتش بهذيك الهضرة. كون ما كانت شي حاجة علاش ما يقولش ليا من الاول بانني راه خرجت مع فلانطه؟ صعيب يقولها لك، صعيب يقول لك راني خرجت مع. لا ما صعيباش، يجي يقولها لي عادي والله حتى غنتخبرها، ولكن باش يكذب وانا نشوفه بعينيا مع واحدة اخرى ويقول لي لا راه هي اللي عارضه عليا، لا حكا ما حكا. لا المهم عرفتي اللي كاين، الامور واضحة خويا مومو. شكرا بزاف بزاف. بلا ما نوركوا على الجرح ونعاودوا نعيطوا ليه عاوتاني. صافي انت عرفتي اللي كاين. الله يسهل الامور. صافي شكرا بزاف اخويا مومو على حقك. مرحبا وفاء. ديروا معنا المشموم test 05 30 300 300 05 30 300 300. سيداتي انساتي وسادتي، المشموم test. العلاقة ديالكم عندكم فيها الشكوك، اللي نتوما معاه شاكين فيه، اللي نتوما معاه كاينه شي حاجة ماشي هذيك، وبغيتو تجربوا وتتاكدوا. معلوم ممكن عيطوا standard اذاعة Hit Radio 05 30 300 300 05 30 300 300. اسماء، اش اخبارك؟ كلشي بخير؟ Oui, bonjour مومو. مرحبا لاله، تمام الله؟ Ça va، لاباس؟ كلشي بخير الحمد لله. بغيتي تجربي امين اللي 7 شهور وانتم مخطوبين؟ مخطوبين مخطوبين؟ Oui، مخطوبين، oui. وتعرفتي عليها قبل الخطوبة ولا كنتو تعرفوا بعضياتكم قبل عاد تخطبتوا؟ Non، تعرفنا عادي تقريبا 2 mois عاد تخطبنا. الله يكون بالخير. امين امين. الله يكون بالخير ان شاء الله، وتكونوا فرحانين وبخير وعلى خير. امين. ويدوز المشموم test بخير حتى هو. امين. وهذا المشموم test يدوز بخير وعلى خير. علاش بغيتي تجربيه اسماء؟ بغيت نجربو حيت التليفون ديالو ديما جيبو، ديما مخبي عليا. وواحد النهار كنت قلبتو، زعما تصدمت في هادي، لقيت des messages واتساب ما نعاودش ليك. سخان سخان، داكشي سخون. Oui، بزاف كاع، فهمتي؟ يعني لقيت des messages وداك الشيء، ولكن بعد قال لي غير بنات عادي وكذا، يعني ماشي قال لك ماشي بيناتهم شي حاجه، واخا كيتلاقى بي. شنو ال message اللي لقيتي؟ بعدا les cœurs و les bisous وداك الشيء موجودين. اه oui. كيقول لي non، راه عادي، غير هضره عاديه، ماشي راه انت اللي كاينه، انت كون ما بغيتكش ما غنجيش للدار، فهمتي؟ يعني هادشي باش كيكالميني شويه. واخا. قلت ندير نعيط نجرب. واخا، وشنو راه عيطتي لشي وحده منهم ولا عيطتي لشي نمره اللي لقيتي؟ Oui، كنت لقيت واحد النمرة وقال لي راه غير دري، وعيطت ولقيت صوت بنت. لا لا لا، الاهتمام بقى باقي هو من النهار الاول. Oui، باقي. باقي تعيط كيما النهار الاول، الهضرة كيما النهار الاول، الخروج كيما النهار الاول، كيما الايامات الاولى. Oui، يعني باقي كنتلاقاو tous les jours وهذه، يعني ما دابا انت مخلوعه، ما بقيتي عارفه ما تقولي ما تسبقي ما توخري، حسيت بك. كنتصدم. يمكن كلشي ممكن. Oui. غادي نقول لك دابا نقول لك الشروط المشوم test، ممكن المشوم test هو test يقدر يصدق يقدر ما يصدقش، positif négatif، يقدر يعزك انت ما يعزكش انت، غير بلاتي احسن. وبالتالي خصك لابد تهضري معاه في الاخر باش ما كان. Ça marche، OK. حيت انا عارف كاين شي حوايج اللي ما عاودتيهمش ليا. Oui. كاين شي حوايج اللي ما خل ماشي بقيت حتى السمع مشى ليك، السمع مشى ليك. لا، خصك ترتقي ودنيك مزيان. انا عيطوا لي، نعيطوا لامين، جربوا يكون خير. وانتم راكم في نفس المدينه، شوفوا راكم قراب لبعضياتكم. المدينه، oui، بزاف كاع، يعني تقريبا ما بيناتناش ما 5 minutes. واخا نعيطوا. الو الو، السلام عليكم، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك. ياك ما فيقتك من النعاس؟ لا لا، عليكم. نقدم لك راسي يا سيدي، معك فاتي من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، وفي اطار تعريف بالمنتوج ديالنا اكثر درنا واحد القرعة صغيره، ومبروك عليك، راك ربحتي معنا مشمول ديال الورد، تقدر تدي الحبيبه، الخطيبه ولا الزوجة ديالك. عطيني السمية ديالها، المدينة ورقم التليفون، حنا كنصيفطوا عليها حتى لعندها، حتى لباب الدار ولا الخدمه. لما تبغي تدي هذا المشموم ديال الورد؟ اختي ما عندي ما نجي. علاش انت célibataire؟ Célibataire. Célibataire، هو célibataire. امين، صباح الخير. اخويا مومو. كي داير اخويا؟ شكون اللي كيفيق كل صباح؟ بارك الله فيك. تمام الله، كلشي بخير. راك معنا في المجموع test امين، وكاينه واحد السيدة اللي معيطنا باش تعيطوا لك باش نجربوك، انا ندوزها لك، هضري معاها. انا ما تيقتش انا بعدا ديك السيد، انا بعد شوف انا ما عرفتش شكون معايا في الاول، ولكن انا دابا حكينا في وحده في حياتي قبل ما تقول لي نهضر معاك بعدا. واخا، شكون دابا شكون معيط لك باش يجربك؟ شكون؟ اسماء. اسماء. Oui مومو. الفياق والنعاس وما تاقش. ما تاقش في الاول، ولكن قبل ما تقول لي السمية شكون اللي مدور لي، راه وحده اللي عندي في حياتي هي اسماء. اسماء نجح. واخا في الاول ما عرفتش انا ما قالش في الاول. دابا انت عشتي l'ascenseur émotionnel، عشتي célibataire ولا بلاتي بلاتي، حبس حبس، راه ما تفيقش. زعما célibataire صافي راه. والله يكون بالخير اخويا. الله يعطيك الخير مومو. ساعة مباركة. ساعة مبروك اخويا. عرفت حيت بغيت نهضر معاك، انا ديما كنتصنت لك ديما. الله يحفظك اخويا، مرحبا اخويا امين، وبركة بركة بركة من بنات في الواتساب وصافي بارك. والله اخا مومو، لا كاينه وحده في حياتي هي اسماء بالله، ماشي زعما كان ماشي بدنا فيها يقول لا هي اللي نجي في حياتي وياها نكمل معها حياتي. ايوا الله يكمل لكم بالخير اخويا، الله يكمل بالخير. امين. ونكونوا فرحانين ان شاء الله، وهادشي اللي بغينا. الماش ومتاس يصدق 05 30 300 300، عيطوا 05 30 300 300 ونجربوا. مومو مورنينغ شو. ماش ممتاز على.